والله انه يحسن يا جماعة، لكن تعرف الظروف ما نقدر ناخذ. بيقعد هنا لين ارجع له. خليك مؤدب، منعني من قطعة الاسلاك. والله البارح انهم طلعوا في الشجرة فوق، رقدوا فوق. شوفوا يا جماعة، شوفوا الجو، المطر يضرب، والله الذي خلق انها سيول تهول. لا اله الا الله، سبحان من هي بامره. شوفوا السيل، شوفوا السيل، سيل سيل سيل. لا اله الا الله. شوف الموز. ودعنا الله، كان زحلط. أوه. والله طحت طيحة يا جماعة. ساموا يا اخواني. لا اله الا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اوه يا ريلي، والله طيحة طيحة. الله يقلع هذا الحذيان. اوه يا ربي، هذا الحذيان ما فيها خير، والله العظيم ما هي زينة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله طحت طيحة شينة. والله العظيم انها ضامتني. هذا الطيحة، الحمد لله. أخاف انك انت يا صنقور. اوه يا عادي عادي، ماني اول واحد ولا اخر واحد يطيح، عادي.